لا أنا ما حدا بيحبني بهديك العيلة. نيتو بعمرها ما كانت أمي. ما لازم تحكي هيك، نيتو كتير بتحبك، هي أمك يا بنتي. لا ماما كاملة، أنت أمي وأنا بنتك. أنت بتحبيني مزبوط؟ أنا بنتك، بدي أعيش معك أنت وبس. ليكي أنا جبت كل أغراضي. بعدي عدي بنتي، شوفي هالشي مستحيل إنه يصير. ليش ماما؟ قولي لي، يعني أنت ما بتحبيني؟ بحبك أكثر مما بتتخيلي حبيبتي، بس اللي عملتيه غلط. أمك وأبوكي وستك كمان بيكونوا كتير قلقانين عليكي. لا ما رح أرجع لهنيك أبداً. بعدي اللي عم تعمليه كتير غلط يا بنتي. يلا أنا رح وصلك على البيت بإيدي. لا ما رح روح لمكان، إذا أنت رجعتيني على البيت بدي أرجع أهرب لمكان تاني، ما بدي أعيش هنيك. شبك؟ ليش هيك عم تحكي حبيبتي؟ لأني بحبك أكثر من أي شيء. أنا ما برتاح إلا معك. ما بتشتاقي لي مثل ما بشتاق لك؟ القصة مانا هيك يا عمري، ما بتعرفي قديشك غالية على قلبي، بالعكس مشتاقت لك كثير. بترجاكي ماما كاملة، خليني أعيش معك هون بالبيت.